مرحبا بكم في قناتي مرة أخرى. قناتي قناة الوصفات السهلة والسريعة واللي كتحضر بواحد السرعة وواحد الحب كبير. كنتمنى كاملين تابعوني حتى الأخير إلا كنتو باغيين تعرفوا كيفاش حضرت هاد الوصفة. أول حاجة كيف ما كيبان لكم هنايا غادي نحتاجو أجنحة ديال الدجاج. أجنحة ديال الدجاج إلا عرفنا كيفاش نحضرهم كيجيو واحد جنيوحات اللي لذاذ وكيجي واحد الطبق اللي رائع وكيجي خفيف خصوصا لفصل الصيف اللي قرب. كيف ما كيبان لكم هنا غادي نحتاجو أجنحة ديال الدجاج على حساب عدد الأفراد ديال الأسرة ديالكم. وغادي نحتاجو مع هاد الجنيوحات غادي نحتاجو شويه ديال عصير الحامض. كيف ما كنعرفوا كاملين عصير الحامض كيتواتى مع النكهه ديال الدجاج. وهنايا غادي نوضعوا الموطارد ولا الخردل، غادي نوضعوا واحد الملعقه كبيره. وغادي نحتاجوا معاه واحد شويه ديال اكليل الجبل ولا اليازير. انا هنايا عندي اليازير خضر مضفر عندي، داكشي علاش غادي نستعملو. الا ما كانش عندكم تقدروا ديروا اليازير اليابس. غادي نوضعوا كميه منه. غادي نضيفوا شويه ديال الزعتر. غادي نضيفوا شويه ديال الفلفل الاسود ولا البزار. غادي نضيفوا واحد شويه ديال الملح. وهنا غادي نرشوا واحد شويه ديال البابريكا ولا الفلفله الحمراء ولا التحميره. هنا غادي نضيفوا شويه ديال زيت الزيتون. من بعد هنايا اختياري ممكن ايضا نزيدوا بزاف ديال الاعشاب بحال السالميه حتى هي كتجي لذيذه. ممكن نزيدوا البودره ديال البصل، ممكن نزيدوا البودره ديال الثوم، كيبقى داكشي اختياري. وهنايا غادي نضيفوا شويه ديال الحبق يابس. من بعد غادي نحركوا ديك الجنيوحات ديالنا حتى غادي يتلبسوا بديك التتبيله اللي درنا من قبل. وكيف ما قلت لكم قبيله الا كنتو باغيين تضيفوا المزيد من الاعشاب تقدروا تضيفوهم. ممكن تضيفوا حتى السلميه حتى هي كتجي لذيذه مع بحال هذا النوع ديال الدجاج. من بعد غادي ناخذ واحد الطاوه وغادي نديرو على ورق الفرن هكذا ما غاديش يلتصقوا لينا الجنيوحات ديالنا. وغادي نحطوا دوك الجنيوحات نستفوهم. من بعد ما استفنا دوك الجنيوحات غادي ندخلوهم للفرن حتى غادي يتحمروا. كيف ما كتعرفوا الجنيوحات كيكونوا صغار وما كيحتاجوش بزاف الوقت في الطياب. من بعد ما غادي يتحمروا غادي نرجعوا باش نشوفوا الشكل ديالهم. من بعد ما خرجنا الطوا ديالنا من الفرن كيف ما كيبان لكم هادو هما الجنيوحات ديالنا كيجيو محمرين لذاذ وخفاف في نفس الوقت. وكيف ما كيبان لكم ممكن اننا نقدموا في هذه الفتره الصيفيه كنحتاجوا بحال هاد الوصفات اللي خفاف ولذاذ. وان شاء الله ممكن نقدموها حتى مع واحد السلطه. انا هنايا قدمتها مع هاد البطاطا والا كانت عجبكم الطريقه وبغيتوا تعرفوا كيفاش حضرتها كنتمنى ترجعوا الفيديو اللي قبل من هذا غادي تلقاو الوصفه كامله. وهذا الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا. كنتمنى يكون راقكم ويعجبكم وغير جربوها ان شاء الله ما غاديش تندموا عليها. وكنتمنى تشتركوا في القناه ديالي وتدعموني للمزيد من الوصفات. وصلت معكم نهايه الفيديو. نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير في وصفات مقبله واطباق مقبله وبسلام في وصفه اخرى ان شاء الله.